الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده كما جرت العاده. اخ عزيز معنا والاخ يوسف معنا، كنتواجدوا في جردات غينيه. هذا الشيء لا شك فيه اننا غنمشيو سوق اربعاء باش نصوروا لكم طويرات ان شاء الله. غندخلوا ان شاء الله السوق نوريكم شنو كاين كما جرت العاده. راكم وليتوا عارفين البلانات ديالنا، ما بقاوش جداد علينا، وليتوا يعني من لا فامي ديالنا، وليتوا من المدعمين ديال القناه. ونخليكم الكلمه للاخ عزيز. مرحبا، السلام عليكم الاخوان. يعني كيف ما كتعرفوا يعني بلا بكم راه ما كاين والو. معقوله. يعني بالمسانده ديالكم الصراحه يعني كتزيدوا بينا لقدام كتخليونا. وهذا الاخ هذا راه عنده شي جدوره تبارك الله. هنا راه كاينين 4 ديال الجدوره. هذا الريسيسيف شنو هو الذكر؟ كاير داوي هذا الكناري هذا ريسيسيف تبارك الله داوي. شحال عنده؟ العام عنده العام. اللهم بارك. الجدوره شحال اخويا الثمن ديالو؟ واحد ثمنه كاينه واحد داير 25 عاطين 200 والاخرين 150. الاخرين 150. هذاك اللي مباقي 25. تبارك الله اللهم بارك. كاين واحد الشجر هنايا الاخوان راه مباقي. الثمن كاين واحد 25 فرانك، وكاين الاخرين الثمن ديالهم 150 درهم. كنار شحال الثمن ديالهم؟ هو البيع ديالو كناري ريسيسيف بلون دومينو داوي تبارك الله. الثمن ديالو 200 درهم، ثمن غير قابل للتفاوض. عندك شي نمير اخويا؟ خلي لنا النمير ديالك. 07 07 80 80 37 16. اللي بغى شي طوير فطويرات يتواصل معايا الا كانوا مازال عنده ياك. راه هو اللي قلت لهم هذاك 250 درهم راه فيه واحد الباقه 6 شهور وداوي قديم، راه ضارب 6 شهور وداوي. نحولهم دابا. الله يسخر لك خويا، اللهم يسر. واحد الطائر اللهم بارك. اخ عز الدين عطينا شي معلومات اخويا على هذا الفرخ هذا. هذا خويا ديال مولاه راه هو بارك عليه، ولكن انا عارف عرفتو انا ديال مولاه زعما غير المواصفات واش بان لك زوين؟ هذا جدار حداد زوين. زوين. حكم التجربه ديالك؟ هذا جدار هذا باقي ما مبدل. هذا جدار باقي ما ضربش بداله في القفص. ما ضربش بداله في يقدر سمعتو الصباح. يقدر يتكلم زعما دابا قبل ما يضرب بداله؟ يهضر يعني داو. دابا حيت كلشي الفراخ دابا داوي. دابا وقت التجاويج. معقول. قرب التجاويج كلهم دابا كيصوروا. شنو هيدا؟ تبارك الله. شحال تكون عنده فلاش ديالو اخويا عز الدين؟ غيكون ولد العام. غيكون ولد العام. من السياله ديالو لتحت. باقا ما مصفياش. لا باقا ما عرضتش. تكون رقيقه شويه. الا كانت عريضه الا كانت عريضه راه قديم. يكون عنده 3 سنين عامين في الخدمه. هذا ولد العام. هذا ولد العام. شحال كيقول فيه مولاي؟ كيقول فيه 200 درهم. 200 درهم. ثمن محفز وثمن زوين بالقفز ديالو. فيه الكلام تبارك الله. الحداد حتى هو يعني راه كاينين عشاق ديال الطائرات، كاينين مواليه ديال هاد الانواع هادي. الله يسخر ليه. الثمن ديالو 200 درهم الاخوان. سوق الاربعاء الله يسخر ليه وقابل للتفاوض. ينقص لكم شي لعيبه لا بغيتو راه ينقص لكم شي لعيبه. قال باش شنو فيه ما ينوض. ويا وانت راه عرفتي شنو اليوم السوق اصاحبي. الله يسخر لهذا الاخ هذا. تحياتي الاخ عز الدين اللهم يسر. يعني هذه الفصيله كتفرخ يعني قبال من الطيور. وشنو اللي كيعمر هنا كيعمر صدره. سميتو بو محمد، ركز معايا. كابي صوتي. الصدر ديالو تبارك الله راه بحال الاولوان ديالو كابي صوتي. راه بحال زعايله الجراح. سامع الصوت ديالو. ديالك جناوي. خويا باغي تبيعو ياك؟ باغي يتباع. مرحبا خويا، شحال الثمن ديالو؟ هو 600 درهم. 600 درهم. عطيني النمر ديالك. عطيه خويا 06 06 84 84 43 43 73 73 57. 57. بالنسبه خويا المصوفي بعدا مصوفي يعني كياكل كياكل راه ضارب عندنا دابا شي سيمانه ياك عيني. تبارك الله. ماشي سيمانه. الماكله ديالو بحال ديال الوطن. بحال ديال الوطن. عطيه الديسير حتى هو كياكلو. والدود بلا ما تعطيه الدود، واخا عطيه الديسير. ولا بغيتي تهلا فيه كاع بغيتي تهلا فيه. خويا المرضي شكرا. انا اخويا ماشي مشكل. الله يحفظك. راه مازال كيحمر واقيلا. هذيك حولي هذيك. بان ليا ولد هذا. النمره انا ما جيبوش نبيعو المرضينا. بان ليا ولد. سمعتيني. يقولوا شي واحد يتولع به. جابوا البروش تلقى لي واحد في الطريق. هذا ولد خويا. تلقى لي واحد في الطريق اللي بغا ياخذ واحد الشيء. حنا الله يبارك. لا ما كاينش صغيورين دابا. شحال كتقول في هذا؟
80 درهم. هادو نتاوي هذا مخلطين. كاينين الكره ونتاوي مخلطه القضيه. نتو 40 درهم. هادو صيد جديد. ورديتهم داك الحد. ضاربين سيمانه هذوك. واخويا عارفينك انت شاري ولكن راه ماشي وقيتهم اخويا. مرحبا. ياك اخويا؟ ها؟ واش متفق معايا ولا لا؟ والله يدير الخير. سي حسن. سمعت الصوت ديك امين في تريجو. هاد الجدوره تبارك الله اللي صورنا لكم ديال هاد الاخ هذا راه مخلطين كاينين نشاوي وذكوره. اللي بغى شي حاجه راه يتواصل معنا، نخليكم النمره ديالو. خلنا هو فويسي، خلنا الرقم ديالو 06 06 07 07 09 09 73 73 48. 48. مرحبا. طويرات هما الاخوان، حلويه راه موجوده يعني كاينه. الله يسخر الامور. بطل ما عندوش الثمن ديالو ابراهيم هادو شحال؟ هذا قريه 300 درهم. هذا قريه 300 درهم. وجدوره غادي نتيوق هادي نتوما عند عمي شحال الثمن ديالها؟ 150 درهم. 150. وجدوره جداد خويا انا جاي ضاربين شويه هادو. ها؟ ضاربين شويه. شحال يكونوا ضاربين شويه؟ هادو هذاك اللي عنده 4 شهور وهذا عنده شهير. هادو عندهم شهور الاخر عنده هذاك 4 عنده شهور. 4 شهور. الثمن ديالهم ديال هادو وديال هادو 200 درهم الواحد. 200 درهم الواحد كلشي. هذا نقدر نحيد شي حاجه. هاد الجوج هادو ضاربين شهر. ثمن قابل 82 درهم. هادو معاهم شويه. هادو الدور عندي. تبارك الله. عنده عامين هذا وهذا. هذا شو عنده عامل. تبارك الله. هادو كيبانوا بحال القوره على السي ابراهيم. هذا قرع. هذا قرع. هذا بني قرع. هذا قريه. هذا قريه. ما شاء الله. لا راه موجود هذا الاخوان اليوم تبارك الله. اخ ابراهيم رشيد جدوره اوراق، جدوره قدام، جدوره جداد، كلشي كاين. كلشي كاين الحمد لله. كانوا فكريه ومزونين. هذا عندي شاوم عندي. كاين واحد مشاوي اخرين. كيسالي الاخو 40 درهم نعم زول 40 درهم نتوى. هادو نشاوي كاملين تبارك الله. أربعين درهم نتوى الاخوان. الدورة 500 درهم هادوك جدوره قدام تبارك الله. خلنا الرقم ديالك السي ابراهيم. 0625 0625 84 84 19 21. اللي بغى شي طوير يتواصل معاه. راه عنده نتاوي قدام وعنده نتاوي جداد. سوق الاربعاء سوق سباشه عنده جدوره قدام وعنده جدوره جداد. انا قريب السكنه في شارع الجر. ونهار الاربعاء سوق الاربعاء ونهار الاحد سوق القريعه. اللهم يسر الله يسخر. ولاد سعيد السبت يا خويا. ولاد سعيد مشيت معاه داكشي اللي قريب حدا الدار طلقوا عليه الباب صفار ما بقى هي راه بحال مريح حدا شي واد في شي خلال. الله يرحمك احنا مولعين. خلويه كتعجبني انا. كتعرف واش غيخرج لك. الله يرحمك لا مويداني. لا الكلام حيت دابا الطير كاين شي طير دابا بالنسبه الناس للطير راه كتشري الكلام ما كتشريش. والله ما سمعتش هذا ما قطعت سميتو لا لا غيسقن. الناس راه كتضرب هذيك النوطه ديال الكلام في ودني صافيه في الطير. صاي لا من القاهره راه حليل راه باغي تبارك يتجاوز. الله يبارك. زوين تبارك الله. شحال اخويا الثمن ديالو؟ 700 درهم. الناس راه ولاو كيعرفوك اخ حسن. الناس راه كيعرفوا الاخ حسن. بيضه الناس قداو طيوره من عندك وشكروك. خلنا الرقم ديالك 06 51 73 94 19. والطويره كاين عندك شي حاجه اخرى؟ عندي جدار وعندي واحد القرع. بالنسبه اللي بغى الطويره تقاد معاه شويه في الثمن. مرحبا. هانتوما الاخوان سمعتوا الكلام ديالو تبارك الله طاير مكلم.
زوين عجبني تبارك الله. اللهم يسر، الله يسخر لك فيه اخويا حسن. اللهم يسر. السلام عليكم. فين اخ؟ مزيان مرتاح؟ اش عندك؟ شحال عنده هذا؟ عنده عامين. عنده عامين. اصله وليد ولا جدر ولا جدر. ياك اصله جدر. مكلم شويه. مكلم. شحال الثمن ديالو؟ باش نبيع. واش بيع؟ جيبو تولع به. هانتوما الاخوان تبارك الله. طوير عند الاخ اللهم بارك. كسيوه زوينه تبارك الله. عنده عامين. كلام اللي فيه اش ما كلام فيه؟ اي حاجه فيه كل شيء. كاينه. كل شيء. اصله خلوي صافي راه غيكون شاد من الخلال. تبارك الله اللهم بارك. عمر عليا واحد 20 درهم هذا الشهر مع واحد حلوسي عزيز هو بيا واش الله يسخر الامور. اللهم يسر. فيها ساد ديال الباجي تبارك الله الاخوان اللهم بارك. شحال هنا اخو؟ شحال الثمن؟ كله ثمن. كاين واحد البياسه ديال الريمبو تما شحال الثمن ديالها؟ الريمبو هذيك اخويا ديالها 4500 230 درهم. تيوا هذيك هذه بياسه ديال الريمبو تبارك الله اللهم بارك. 4600 ريال. الابيض اللوتينو البينو اخويا جويجه كوبلا. البينو جويجه شحال الثمن ديالهم؟ هذيك اخويا 180 درهم 180 درهم. العادي الثمن ديالو ثاني على اخويا داك 120 درهم داك الجويجه هذه جويجه اللهم بارك 120. هذا الابيض مع من؟ هادو بجوج هذوك جويجه مع هادي مع هاد نشوات. جويجه هذه تبارك الله اللهم بارك. هذا تكير بوحدو هذا تكير بوحدو تا هو واخد من هذا ديال الريم بالي خارج من عش ديال الريمبو. هاد الكوبله هذيك هذه ماشي كوبلا ماشي كوبلا. تو بوحدها وتكر بوحدو كار سبانكل هذا تبارك الله اللهم هنا نقربكم من الاشمنه ديال الطفرات الاخوان. الطفرات مازال شادين الثمن شويه. كاينين شي طفرات اللي ما بقاوش موجودين، كاينين طفرات اللي موجودين وبالنسبه للثمن ديالهم كانوا معروفين راه تيبقى الثمن ديالهم مزيان. كيف ما كان تيبقى مزيان ولو كنعرفوا ان السوق دابا شويه نازل لا هذه راه البياسات اللي نخيروا مزيان راه كيبقى في الثمن ديالهم. يعني الالبينو واللوتينو كيبقى شاد الثمن. الريمبو عاوتاني الهوغو حاجه اخرى. الله يسخر الامور خويا اللهم يسر. الله يحفظك. هي الغره بيضاء. عنده عامين اخويا فويس. شحال الثمن ديالو اخويا؟ واجد تبارك الله عليه واجد. باغي في 200 درهم بلا قفص. 200 درهم بلا قفص. اولين مالين هو هذا تبارك الله. بينا فيه مكلم. كناري راه 200 كناري عامين راه. جيب له النتوه دير له هكا كيطلع فوق منه. ياك واجد. الثمن ديالو 200 درهم. الحمد لله كافي. الشيء هذاك مترع المخلاب هذا. اشتري الله خارج اخويا اسماعيل. جاب بداله ديالو في قفص. الله يبارك. اول بداله اشتري ديال ازيل شي كلام تصنت ليه ولا مازال؟ ياك يلاه تيكي خرج الكلام. الله بدا يخرج تبارك الله. عنده واحد الماسك زوين تبارك الله الطيران. شحال الثمن ديالو سي حسن؟ هذاك 500 درهم. الثمن ديالو 500 درهم. قابله للتفاوض هذا الاخ ديالنا.
طير تبارك الله في صحة جيدة كيف ما كتشوفوا. يعني فرخ زوين اللهم بارك، صراحة أنا عجبني. مواصفات ديال الطيور الملكية راهي كيبان لي أنيق، هو الطائر الأنيق. سي حسن خلنا الرقم ديالك 06 51 73 94 19. يبغى الفريق راه يتواصل مع الاخ، الله يسخر الامور. سي عز الدين بخير؟ مزيان. شحال عنده هذا؟ هذا ولد العام، هذا ولد اصل وليد مصيد وليد زعما قريه. تبارك الله. شي كلام اخويا عزيز ياك مكلم. كلام ويدان. شحال الثمن ديالو؟ 150 ولد 150 درهم هو البيع ديالو. هذاك شي طوير اخر مكلم بحال الطويرات ديال القريه. كاينين هذوك راه هما القرقاع اخويا. تبارك الله. خلي الرقم ديالك السي عز الدين. 06 66 79 لا 45 عاودها معايا من الاول. 06 زيد 66 45 79 05. اللي بغى الطوير هذا راه يتواصل معك. عندك شي واحد اخر؟ عندي كاين هو هذا اللي في القفه. كاين هذا شا هو جدار عنده عامين. جدار راه عنده عامين تبارك الله. الثمن ديالو هذا 200 يعني الاخر 150 هذا 200. الله يسخر.